هاي يا جماعه، ازاي عملت نادي الماتش ده او كافيه الماتش؟ ازاي طالع حلو كده وناس كتيره قوي سالتني ازاي عملته بالحلاوه دي والشياكه دي. وطبعا بجد شكله حلو قوي. عايزه اعرف كل حاجه في الفيديو ده، حتى لبس وكل حاجه وكل التصاميم هعرفكم في الفيديو ده. بس اهم حاجه قبل ما تشوفوا دوسوا لايك وشير مع بعضينا عشان اوريكم بجد، والتصميم هيعجبكم جدا وهيعجبكم جدا، وهقول لكم التفاصيل التحفه دي اللي عمر ما حد شافها. يلا بقى دوسوا لايك وشير مع بعضينا. اول حاجه كده هو ده الملعب، واعرفكم جبت الحاجات دي كلها منين وبالتفاصيل. حاجات بسيطة ومش هتاخد منك وقت ابدا. وبصي الملعب شكله حلو ازاي، وعاملة تصاميم تحفة بجد. ولسه هوريكم جوه في النادي الحلو ده بجد شكله تحفة، وهعرفكم اللبس وهعرفكم كل حاجة. وده شكل الملعب كده والكورة وكل حاجة. اوكي، بصي ده الكافيه. شايفة حلاوة الكافيه ده؟ كافيه بقى يتفرجوا على الماتش بجد تحفة جدا. وعرفوا كمان جبت الكراسي والترابيزات والزرع والحاجات دي كلها. اعرفكم في الفيديو ده انا ازاي جبتها وعملت احلى كافيه في نادي كده ازاي. كافيه بصراحة تحفة بجد، وده اكتر كافيه عجبني بصراحة، وبجد شكله تحفة جدا. وبصراحة الكافيه ده تقولي احلى كافيه. طبعا هنا قلت اعمل كرسيين وترابيزه. عايزه اقولك كل التصاميم دي جديده عند ابطال ومجاني، كل حاجه مجاني. وكمان بصي بقى القعده هنا برضو كافيه او مطعم. بصراحه القعده دي برضو كيوت وشكلها حلو جدا. يعني شايفه التفاصيل والماتش وعامله على ادق التفاصيل كده. بس بجد اديله 100% بجد عشان هو شكله تحفة، وتحسي ان هو نادي حقيقي وكل حاجة مجاني. واعرفك في الفيديو ده كل حاجة صدقيني، اعرفك كل التفاصيل ويكون شكله حلو كده ازاي وجميل كده ازاي، واعرفك اللبس وكل حاجة. بس اهم حاجة دوسوا لايك وشير مع بعضينا عشان اعرفكم بقية الحاجات بقى وكده. اعرفك كل حاجة بالتفاصيل. اول حاجة بقى هتدوسي على دي. اوكي، بعد كده ايه هتشوفي؟ هتدوسي على دي. استنوا هتدوسي على هوم. ماشي، اول واحده فوق دي هتضغطي عليها، هتدوسي دي. ماشي، وتنزلي تحت التلفزيون بقى بتاع الماتش هنا. تمام، بعرفكم كل حاجه انا جبتها. اهو بصي تجيبي اللي انت عايزاه في التلفزيون ده، وكمان بيتغير الوانات التلفزيون. حلو قوي وجميل. ماشي، دي اول حاجه. تاني حاجه وعايزه اقولك كل حاجه مجاني. عارفه الزرعه بقى اللي انا حطاها في ترابيزات هي دي، وكمان بيتغير الواناتها وعملتها باللون الاحمر ده. حتى هتلاقوها في اللي هي هنا بالظبط. وطبعا بقى الانتريه هنا برضو اللي هو في الكافيه اللي جنبيه الاول مطعم انا جايبه من ده، اللي هو الكافيه ده حاطاه فيه وعليه مخدات، وبصراحه هو تحفه جدا. ماشي، هنوريكم بقى تاني حاجه. طبعا الترابيزه التحفه دي بجد شكلها حلو، قلت شكلها مناسب جدا. هوريكم هي برضو في الكافيه ده اللي هو الترابيزه دي بالظبط. وهعرفكم كمان الكراسي الاتنين برضو دول برضو في الكافيه، وكمان بيتغير الواناتهم زي ما انت شايفه. تخليه اي درجه اللي انت عايزاها، بيتغير برضو الواناتهم اللي هي الكراسي اللي هنا. وعايزه اعرفك الكرسي ده جبته منين. الكرسي ده برضو حلو جدا. اللي هو الكرسي اهم حاجه هو دي بقى شكلها حلو جدا، شكلها بجد تحفة. اللي هو تيشيرت ده شبه الماتش الكورة بتاع مصر. بصوا بجد، واما البنطلون هتلاقوه. بصوا بقى البنطلون الاحمر ده وانا لابسه ابيض، ايه رايكم بقى؟ شكلهم بجد. والناحيه التانية بقى جبنا الزرع اللي هو الشكل ده. هقول لكم هو فين، اللي هو في الحته دي بالظبط. اما بقى لما جبت التلفزيون دوست عند هنا وجبت التلفزيون اللي هو ده مخفوص طبعا ورا، اللي هو التلفزيون انتوا عارفينه اللي هو ده. انا شايفاه ده، شايفينه؟ اوكي، هو ده انا جايبه برضو، بس انا بوظت الدنيا، ما علينا. فبقى انا برضو جبت ايه برضو المخدات. هقولكوا هو مكانها فين. مكان المخدات اهو. المخدة اللي هي معايا دي،
ويا جماعه برضو عايزه اعمل معاكم بيت شكله تحفه وبجد هيعجبكم جدا. يلا يا جماعه بقى، وهنفتح بيت جديد وهنعمله بجد بتصميم هيعجبكم ان شاء الله. يلا بقى هنوريكم بقى بتصميم الشقة اللي احنا فيها دي دلوقتي، هنحولها لحاجة تحفة بجد. وصدقوني بجد هحول الشقة الفاضية خالص دي لحاجة تانية خالص، وبجد مساحتها مكفية، وهنعمل احسن تصميم في دقيقة واحدة بس، ومش هتاخد مننا كتير ومجاني في نفس الوقت. وبجد هحول لكم كل الحاجات دي لحاجات بجد شكلها تحفة تحفة بجد. هديكوا ستايل خطير جدا، بس اهم حاجة دوسوا لايك وشير مع بعضينا، وتكونوا فريدة اباطار بتعمل تصاميم تحفة. لو محدش عارفني انا بعمل تصاميم تحفة. يلا بينا نشوف التصاميم، احلى تصاميم. هنحول بقى للاحسن وللاحسن، هنغير كل التصاميم ونخليها احسن من الاول. يلا بينا، اتحمستوا؟ يلا بينا، يلا نبدأ بقى شغلنا. اول حاجة نغير لون الحيطان، نختار الالوانات. نختار الوانات ايه دلوقتي؟ بنختار الالوانات. انا محتاره بجد من الالوانات دي، فحبيت دي بصراحه. او اقول دي مثلا، او الاختيار مش حلو. اختار ايه؟ انا محتاره. خلاص خليها دي. دي برضو غير لون الارضيه للاحسن. انا عايزه فواتح بقى، عايزه الوانات فواتح. انا يعني ممكن اغير رايي في دقيقه. فاهمه؟ حبيت دي. لسه بقى ننور الدنيا ونخليها بجد تحفه. اقول لك برضو بقى الوانات بقى متوسطه، شكلها بجد تحفه. حاسه برضو ان الحيطان مش حلو، ممكن نخليها كده. لا برضو التصميم ما حبيتهوش. انا حابه ايه بجد والله العظيم، معرفش انا حابه ايه، بس حبيت دي اكتر. يكتبوا لنا في التعليقات دي حلوه ولا في احلى. انا برضو مش عايزه اعمل بنيات، بس في نفس الوقت عجبني الدرجه دي جدا. ودي برضو حلوه، فاقتنعت دي. طيب ولسه هننور بقى. دي نخليها زيها. اوكي يلا بقى وننور بقى. اقول لكم بقى التصاميم دي هتجيبها من هنا. اوكي هنجيب بقى نور اللي شكله بجد تحفة ده. اوكي هنجيب منه 2 يدي منظر كده رائع. نحط كده ايه ستايل كده، هنعمل تصاميم تحفة بجد. اول جزء جاهز، ولسه هنحط برضو. ظبطت الحتة دي قلت كده عشان يبقى شكلها احلى في الباب، شكلها بجد تحفة. ونقلت الشجر وحطيته جنب ترابيزة. طبعا ضفت هنا فاول حاجة حطيتها هنا التلاجة، عشان لسه بقى نحط ايه الصالة هناك وكده. هنا بقى شكل التلاجة تحفة بجد. فايه لسه بقى هنجيب هنا طبعا. اوكي عايزين بقى نجيب ايه دي نحطها هنا. طبعا بقى لسه هنجيب دي نحطها هنا كده، صح؟ عايزة احط ايه كمان؟ استنى عشان لسه في مساحة فيها لو حطينا كده. ده هو بصراحة شكل البومبخ تحفة تحفة. عايزة احط طبعا الميكروويف، دي اهم حاجة. وعايزة احط بجد، يعني شكلها بجد تحفة جدا. عايزة اقول لكم بقى عايزة احط ايه هنا، كرسي كده دي منظر. اقول لكم مش حلو الكرسي. تعالوا نجيب هنا بقى الترابيزة. احط هنا الترابيزة
كراسي صغيرة جدا، فهحط كراسي احسن من كده. هحط الكراسي بقى اللي هي الفخمة دي. حلوة جدا، تحفة بجد. اقولكوا اديت حاجة تحفة، حاجة بجد والله العظيم تحفة. معلنا بقى، انا عايزين هنا نحط الزرع. ماشي، وتحط هنا سجادة بسيطة كده تدي منظر عشان الدنيا ما تبقاش فاضية قوي. حطيتها هنا. اوكي بقى، عايزين نحط هنا نجفة تدي منظر بقى للسفرة. السفرة بقى هتبقى مميزة جدا وتبقى شكلها احلى برضه. او الحتة البسيطة دي ممكن نعمل فيها الصولة. ممكن نحط دي بقى، نغير الواناتها بقى براحتنا خالص. طبعا النور ده بحبه جدا، اللي هو فوق وتحت ده بيدي حاجة تحفة. ماشي، الله دي برضو شكلها حلو. استنوا، عايزة احطها برضو هنا. دي لا صحيح، هي دي هنا برضو. هنا دي برضو هتبقى حلوة. ممكن اجيبها هنا، ممكن احطها هنا. بس هي تتحط هنا تصدقي، خلاص هي هنا مكانها عجبني. حطيت برضو واحدة هنا. وبقى عايزين نكمل بقى عشان نجيب الناحية دي، عشان هنا في حاجات يعني هنلاقيها اكتر. ماشي، هنا بجد شكل تحفة. الصالة اي نعم ضيقة، وعايزين برضو نحط بتاع الماتش. استنوا بقى، جيب دي نحطها هنا. نحط الصالة كده خالص، وهنا بقى اه عايزين نجيب بقى ايه، ترابيزة كده صغيرة حلوة وجميلة. بقى زرعة بسيطة بجد، يعني شكلها تحفة عشان برضو يتسلوا كده. حبيت اجيب دي. طيب استني، المفروض دي لون تاني، فهنحط. هوريكم بقى اللوك من الاخر عشان ايه مش هقدر خلاص البيت نهايته انتهت. ايه رأيكم بقى؟ شوفوا اللوك، اتمنى يكون عجبكم وكون غيرت من شكل الشقة. ايه رأيكم فيها؟ اتمنى تكون عجبتكم. تصميم ما خدش الا 5 دقايق، كله مجاني. باي باي.